بسم الله الرحمن الرحيم. مكملين في جزئيه الجلوباليزيشن اتريبيوت، وفي نقطتين مهمين جدا اللي هم كاركتر فاليو كومباريزون وكاركتر فاليو كومباريزون بيهيفير، اللي هم خاصين بايه. انت لو انت عندك كويري وفيها مينيمم او ماكسيمم او وير كونديشن او اوردر باي او الكلام ده، هو بيمشي ازاي؟ هو بيتبع ازاي؟ بيتبع ايه؟ بيمشي مين قبل مين؟ احنا عندنا حاجه اسمها ان ال اس سورت. تمام. برضو في ان ال اس بارامتر بتاعتي بتقول لي ان انت والله انت عندك اكتر من طريقه بتستخدمها في الفكره دي. هي حاجه ادفانسد قوي للجماعه بتاع الدي بي اي، ولكنك لازم تفهم الاتريبيوت ده انا اقدر استخدمه فين. تمام. انا عندي اكتر من طريقه للسورت، لترتيب الكومباريزون او الكاركتر بتاعتي لما تيجي تترتب في الاوردر بتاعي، او لما اجي اقارن بينها سواء مينيمم ماكسيمم اوردر باي لايك. الحاجات دي كلها هيقارن ازاي؟ يعني كلمه لايك مثلا، هل الاي اس اكبر من ايه بي؟ لو انت بتقارن مثلا ما بين كاركتر، بيحسبها ازاي؟ فالكلام ده كله متسجل في الانواع دي. تمام. في الباينري والجيرمان والانواع دي كلها، ودي امثله وتقدر تعرف كل الكلام ده بتاعها. تمام. لو احنا بصينا كده مثلا في الكومباريزون رول، تلاقي مثلا هنا مثلا في حاجه اسمها بانكت، ان دي اكبر من دي، الاي سي اكبر من الاي بي. طب لو في حاجه تانية الاي سي مش عارف اكبر من كذا. تمام. كل الكلام ده دي عباره عن كومباريزون بارامتر تقدر تستخدمها. فهنا احنا اول جزء السيكونس، اولويته ايه؟ سوري، السيكونس هنا اول حاجه السيكونس ايه بتاعهم، مين اولويته على مين. فدي انواع مختلفه، باينري والجيرمان والكلام ده بيعرفك الحاجات دي كلها، ودي اللي بتستخدم في كلاسيك ريبورت، انتراكتيف ريبورت، والليست فيو برضو. ولو في بلجن برضو بتستخدم كويري هيستخدمها. تمام. فالديفولت بقى لو انت خدتها، لو انت ما عملتهاش هتاخد منين؟ من السيشن في الران تايم. ده الاوردر بتاعي هياخد من هنا، لو انت غيرتها هيتاخد من دي، لو انت ما غيرتهاش هتتاخد من ال اس سورت. مثلا لو بصينا كده وجبناها هنشوف هو مسجلها ازاي، او الديفولت بتاعتنا ايه. الباينري. تمام. لو انت سبتها فاضيه هياخدها من هنا، لو ما سبتهاش فاضيه وغيرتها هياخدها من الجزء ده. التاني عندي حاجه اسمها كومباريزون بيهيفير، يعني انا خدت السيكونس، طب بعد كده البيهيفير بتاعه ايه؟ تمام. يعني عندي حاجه تانية اسمها كومباريزون بيهيفير، يعني في الاولانيه خدت الترتيب، التانية بقى هاخد ازاي؟ يعني انهي نوع فيهم؟ كل نوع فيهم برضو ليه طريقه. تمام. خدتوا بالكم يا جماعه من النقطه دي؟ انا عندي برضو السورت، وعندي ايه الايه الكومباريزون. لو بصينا على الكومباريزون برضو شفنا القيمه بتاعتها ايه دلوقتي، برضو باينري. يبقى انا عندي نقطتين للجزء بتاع المقارنه، او الجزء زي ما بنسميه الوير كونديشن بقى، والحاجات اللي حط جواها والاوردر باي والكلام ده. هو بيقارن ازاي؟ اولا السيكونس هنا، وبعد كده البيهيفير. ده البيهيفير بتاعه ازاي؟ بيمشي مين؟ بيقارن ازاي؟ الحاجات دي كلها حاجات ادفانسد جدا تقدر تدور فيها وتعرف لو انت عايز، لو انت حابب. يعني الجماعه الحاجات دي الجزء بتاع الدي بي اي، ولكن انت برضو حابب تعمق فيها قوي وتعرف فيها براحتك. ولكن المهم بالنسبه لي ان انا ابقى عارف الاتريبيوت دي بتاعتي ايه، استخدمها او ما استخدمهاش دي راجعه لك. تمام. بعد كده، بعد ما خدنا الكومباريزون سيكونس والكومباريزون بيهيفير، عندك حاجه اسمها تايم زون، اوتوماتيك تايم زون. يعني ايه اوتوماتيك تايم زون؟ يعني انت لو عاملها يس، فالابلكيشن بتاعك هياخد التايم زون بتاعتك من الابلكيشن، من البراوزر، او ان انت تغيرها عن طريق سيت سيشن تايم زون، او ترجعها تاني للسيت تايم زون الاساسي بتاعك، فانت تقدر تعدلها. انما لو انت عاملها نو، خلاص مش هتقدر تغيرها. تمام. دي نقطه مهمه جدا، هل انت عايز التايم زون بتاع الابلكيشن بتاعك يتغير ولا لا؟ وعندي نقطه مهمه جدا برضو، اوتوماتيك سي اس في انكودنج. دي برضو الناس ما بتاخدش بالها منها، ساعات تيجي تعمل داونلود للسي اس في ما يظبطش. تمام. ليه؟ لان انت عامل اوتوماتيك سي اس في. يعني ايه اوتوماتيك سي اس في؟ اوتوماتيك معناها ان انت بياخد الانكودنج بتاع السي اس في بتاعك، او اللغه اللي هيطلع بيها السي اس في، او اللي بيفهم بيها السي اس في، من الديسكتوب ابلكيشن بتاعك. يعني انت بتشغله هنا وانت عندك مثلا لغه عربي مظبوط هيطلع مظبوط، واحد تاني بيشغله على الجهاز بتاعه فما يظبطش. تمام. فدي نقطه مهمه جدا. يس معناها انه هياخد من البراوزر، او بياخد من الجهاز المفتوح. نو هياخد من الديفولت بتاع الابلكيشن بتاعي، زي ما هو كاتب كده يا جماعه. ماشي. نقطه مهمه جدا. تيجي ساعات تيجي تحمل سي اس في تيجي تلاقيه مش مظبوط، بتبقى السبب ده ان انت عامل له اوتوماتيك سي اس في انكودنج، هياخد من الديسكتوب ابلكيشن الموجود او البراوزر المفتوح.
انما نوع خلاص من اللي انت مثبته على مستوى الابلكيشن نفسه، فبالتالي هيفهم اللغه دي. واضح كده يا جماعه الفكره دي؟ احنا خدنا جلوباليزيشن اتريبيوت، في بعضها ما يهمناش قوي لان احنا ما احناش ادفانسد قوي في الدي بي اي، ولكن لازم على الاقل تكون عارفها، يمكن تحتاجها في وقت معين فتبقى انت عارف ان مكانها هنا. ولو عايز تتعمق فيها قوي وتسال وتدور ممكن تسال، ومعاك الهيلب ومعاك البارامتر نفسه اللي انت عايز تسال بيه، سواء بتاع الكومباريزون بيهيفير او الكومباريزون سيكونس بتاعتي، ابقى عارفهم، وعرفت ان انا اقدر اعمل اوتوماتيك تايم زون ولا لا، وعرفت ان اعمل اوتوماتيك سي اس في كودنج ولا لا. طبعا لو في ابلكيشن مترجم هيبان هنا، الكلام ده هنشوفه قدام. بس اول حاجه كنا لازم نعرفها اللي هي الجلوباليزيشن اتريبيوت. كده احنا خلصنا جزء الجلوباليزيشن اتريبيوت، وهنبدا ناخد بالتفصيل بقى ونعمل ابلكيشن منفصل ازاي نعمل ترانزليت للابلكيشن، وازاي نعمل تكست مسج، والحاجات دي كلها ان شاء الله بكل تفاصيلها هناخدها ان شاء الله. السلام عليكم.